هو عيد معمودية المسيح. يعني لي حياة جديدة، بكمل حالي أنا، يعني أنا كمسيحي بكمل حالي، بكون قبلت، ما عاد في شيء. بيعملوا الحلو القديم، معكرونة، عوام، زلابة. ايه. أهلا حبيبتي، ينعاد عليكم. بيعملوا زلابة ومعكرونة وحلويات. ماشي، بنقعد كلنا مع العائلة وهيك. كمان بالبيت بنجتمع كلنا. ايه كيف لكان؟ بيعملوا القطايف والعوامات والحلو، كلها كثير حلوة ليلة عيد الغطاس. بهالعيد ما بقى يصير شيء بلبنان، بالزمانات ايه، بس اليوم لا مع الأسف.